عايزين نعرف ازاي ضابط رئيس مباحث بيطلع للناس جوابات، يعني جوابات تصفيه ازاي ده؟ احنا عايزين نفهم النقطه دي بس. تقريبا حد بيزعله بالليل من البيت فالصبح بيطلع للناس. مثلا بتضربه، احنا عايزين نعرف. فبصوا يا جماعه، احنا واحده واحده كده، احنا جايين، احنا بص كلنا كده ولا فاضيين ولا الناس يعني قامت من بيوتها. احنا دايما رد فعل مش فعل، احنا دايما رد فعل مش فعل. يعني ايه رد فعل؟ يعني انت هتحبس وهتودي 18 واحد هتجيب لهم الاعدام. فاحنا رد الفعل ايه؟ ان احنا مش هنسيب الناس دي ماشي. فواحده واحده كده لله، كل واحد راجل معاه على اللايف او معاه على الصفحه او في جمهوريه مصر العربيه يشير البث عشان صوتنا يوصل، عشان الفضيحه توصل، علشان الامن الوطني اللي بيخرط كرنب في القليوبيه، اللي بيمسك الناس بتاعت الزلط والرمل. هو ده الامن الوطني؟ امال انت بتعمل ايه بقى؟ هو دي حمايه الوطن؟ هو ده الامن الوطني؟ هو ده الامن الوطني في القليوبيه؟ تاخدوا الناس، هو ده بتاع الزلط والرمل والسن والاسمنت. هي دي حمايه الوطن. حمايه الوطن بتلم الناس عشان تعمل كرتون امني وقبضه امنيه على الجزيره، عشان لا سن ولا رمل ولا حديد ولا اسمنت ولا طوب. ليه؟ واخد كام؟ خليفه رئيس مباحث العراق مديني سن 25 سنه ومطارده لاولادي الاربعه عشان يضربني بالنار. جواب تصفيه، عامل لي جواب تصفيه. عايزين نعرف مع كذا واحد، عايزين نعرف مع حاجة رجالته فين بابا القانون؟ فين القانون؟ انا عملت ايه؟ عشان هو يصفيني، عشان وقفت مع الجماعه بيودوا شويه سلط ورمل. عملت ايه؟ انا ذنبي ايه؟ عشان يصفيني. ده راجل مضرور يا جماعه. ده راجل وعندي جلسه يوم 24 واحد واخد فيها حكم مؤبد 25 سنه. واخد 25 انا ذنبي ايه؟ فين رئيس الجمهوريه؟ فين حقوق الانسان؟ احنا مالناش حقوق. لا ولا مالناش نبقى حقوق. ارهابيين؟ مالناش حقوق. نبقى ارهابيين احسن. مالناش حقوق. جاي يا سيسي، جاي يا رئيس الجمهوريه، انت خلونا نتحول مجرمين. حرام عليكم، حرام. انا لا هاجي. بص انا طبعا الناس احنا مش مجانين. عشان ايه؟ هذه القوات كلها اهي واحنا بعيد عنها. احنا هنوقف حاجه وهنمشي واحده واحده معاهم. ادي القوات اهي وادي كل حاجه اهي، وطبعا هم مستعدين. احنا مش جايين نمسك في حد ولا جايين نعمل مشكله. احنا جايين نطالب بحقوق الناس. احنا مش جايين نمسك في حد ولا جايين نعمل نوش مع القوات. طبعا القوات ها وانا بعيد عنهم والرجاله بعيد عنهم. احنا مش جايين، احنا جايين نطالب بحقوق ناس هتاخد اعدام. ايوه فين محمد؟ ماشي. احنا جايين نطالب بحقوق ناس هتاخد اعدام بسبب الزلط والرمل. احنا جايين نطالب بحقوق ناس هتاخد اعدام بسبب الزلط والرمل. الساده الضباط، الساده العساكر، الساده المحترمين، يرضي ربنا؟ ده يرضي ربنا؟ هو ده يرضي ربنا؟ احنا جايين نطالب بحقوق ناس هتاخد اعدام عشان زلط ورمل. لو يرضي ربنا انا معاكم، لو يرضي الناس انا معاكم، لو يرضي شعب مصر انا معاكم. هيرضي مين؟ ده هيرضي ربنا؟ القوات اهي. احنا مش جايين نتخانق معاهم، احنا مش جايين نعمل لكم قصه. احنا جايين نطالب بحقوق ناس هتاخد اعدام، ناس هتاخد 20 سنه و25 سنه مؤبدات. قضيه تظاهر ايه؟ انضمام لجماعه ارهابيه. احنا بقينا جماعه ارهابيه؟ منين جماعه ارهابيه؟ منين؟ احنا جايين نطالب بالادب وبالحب. هنشوف الناس، هنشوفها. مش هنشوفها هتشتموا هنشتم، هتضربوا هنضرب، هتجروا هنعمل كل حاجه زي اللي انتوا هتعملوها. بس بصوا من الان تصاعد الاحداث في جزيره الوراق. خليكم معانا كده، يمكن ربنا يكرمنا ونتاخد زي الناس وتعمل لنا انضمام لجماعه. الله اعلم واعلم. هيقبضوا عليك. طب هعمل ايه؟ طيب انا هيقبضوا عليا، ما يقبضوا عليا احسن من الناس اللي انا شفتها بتعيط ديت، ناس عندها 60 سنه. انت كده طالبت بالادب. ماشي. يلا انت طالبت بالادب يا مصر. يا ريت الناس تبقى معانا وانتظروا البث.